العلمية لابد وأن تتوفر للعلماء لطلاب العلم، ولكن أنا كقارئ بسيط ليست عندي هذه الأدوات. كيف أقرأ القرآن وإذا ما أردت أن أفهم لمن أذهب لكي لا تختطف هذه الجماعات هذه العقول البسيطة؟ تذهب للعلماء. أيوة. ما تسألش سيد قطب الذي لم يكن عالما ولا تربى على العلماء. سيد قطب كان أديبا، صحفيا، فنانا، مريضا نفسيا جسديا، عنده رب وعنده صدر، لكن فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. هو حتى لما جه وألف الظلال فبعض الناس بيقولوا ده تفسير بقى علشان انت ماشي كده ايه، قال لا ده مش تفسير والعياذ بالله تعالى. يعني اعترف اهو انه مش تفسير، ما تروحلوش بقى علشان تاخد منه حاجه وعلشان تقول اصل انا بحس كده يعني برونق. لا، ان من البيان لسحرا ولعل احدكم ان يكون الحن بالحجه من اخيه فاقضي له فمن قضيت له شبرا من الارض طوق به 70 اراضين يوم القيامه. فاذا الحكايه الحق ابلج والباطل لجلج. فيبقى اذا احنا فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون، اللي هي مش عاجبة كثير جدا من الناس اللي عايزين يحولوا الدين إلى مجرد تذوق. مش هينفعنا الكلام ده. وبنقول لهم أنتم وداعش وجهان لعملة واحدة. بيزعلوا مننا، بيقولوا احنا زي داعش. أيوة أنتم في المنهجية زي داعش بالظبط. داعش جهلت الأدوات وفسرت، وأنتم جهلتم الأدوات وفسرتم. داعش واجهتها بعض المشكلات حلتها بالعنف، وأنتم تواجهكم بعض المشكلات تحلوها